السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش أخباركم؟ معز عليكم لاباس؟ كي دايرين مع هذا البرد؟ اليوم إن شاء الله جيت باش نقدم لكم واحد العشبة اللي موجودة في كل بيت. هاد العشبة اللي هي الخزامة، ما كنعرفوش عليها بزاف إلا القليل، ولكن هي أثبتت علميا بأن فوائد ديالها كثيرة وكثيرة بزاف. انا عطيتها واحد الاسم اللي هو بيطادين الربانيه، صيدليه شعبيه موجوده في كل بيت، وحنا ما كنعرفوش الفوائد ديالها كلها. هي مزيانه، اولا مزيانه كنخرجوا منها زيت الخزامه اولا، اللي هو هذا عارفين زيت الخزامه، ولكن مزيانه للبرد، البرد الوليدات الكحبه، مزيانه الغازات اللي كانوا في المصران، مزيانه للمعده اللي كانت منفوخه، مزيانه للبواسر، مزيانه للكوماج اللي كدار في الصابون البلدي، الكوماج مزيانه ها هي الحنه هذيك رحنا خلاص عارفينها، مزيانه للبشره، مزيانه للسينوزيت، مزيانه للعروق. كيفاش كان نصوبوها، كيفاش كنطبخوها ونحطوا فيها رجلينا باش تسرحوا لينا الرجلين من هذاك الصداع ديال العروق وهذاك الصداع تاع الوقيف. السينوزيت كذلك، السينوزيت كنديروا فوط على راسنا وكنديروا واحد الكاسرونه وكنطبخوه، هذاك البخار كنستنشقوه وكنعسوا في الليل، مكنبقاوش نوضوا. لا جينا من الحمام مزيانه للبشره، كنديروا فوطه نديروا على راسنا، نطبخوها ونديروا كاسرونه تحت منا، وداك البخار كيطلع لنا على البشره. ملي كيحيد داك البخار على القدر اللي كنتحملوه، كنلويو الفوطه وكنطليو وجهنا بالزيت العود وكنعسو. كنديو معنا الحمام كنتشلو بها، كتسد المسام، عجيبه وعجيبه بزاف للبشره. كنديروها للبواسر كنجلسوا فيها. مزيانه لهاد لي طورشون هادو، كنطحنوها وكنعمروا بها لي طورشون، والمراه كديرها تقريبا كدير على حساب السيمانه ديالها، كدير كل وحده في نهار. ها هي هاد لي طورشون مضوبلين، كنحلوهم من هنا، من بعد غنوريكم كيفاش كنطحنوها وكيفاش كنديروا هنايا الخزامه مطحونه وكنعاودوا نخيطوها. ولا بغينا نشريو الخزامه كنشوفوها الا كانت زرقاء بزاف بحال هذه زرقاء بزاف، هذه هي جديده وفيها النفع وفيها الجهد. وهذه قدامت، هذه كتصلح الا للبخور ولا للتعقيم صافي، وكتذهب الطاقه السلبيه سبحان الله كتريح النفس. كنديروها في لي باموس، وكنعمروا بها لي موموس ونديروها مع الماطات، كنديروها في البلاكارات، كنديروها في المخده ديالنا، كنعسو مرتاحين وكنشموا ديك الريحه. كنديروها في شي طاسه ونديروها، نزيدو معاها شويه تاع القرنفل وشويه الورد، وكنحطوها وشويه الريحان، كنحطوها في مثلا فوق في الصالون، ولا كنحطوها في شي بلاصه اللي بعيده على الدراري. منها كتعطي ريحه زوينه للدار، ومنها كتذهب الطاقه السلبيه، ومنها منظر. ان شاء الله غادي نبداو بزيت الخزامه دابا، بسم الله على بركه الله. دابا نبداو ان شاء الله. دابا غنبداو باش نديرو، دابا نخرجوا زيت الخزامه. غنبداو بزيت الخزامه، نكبوا كاس تاع الزيت في كاسرونه، نديرو واحد 2 معالق ديال الخزامه عامرين، معلقه كبيره، 2 معالق باش نخرجوا زيت الخزامه. كنديروا واحد المعلقه تاع الماء في هاد الكاسرونه مع الزيت مع الخزامه، حتى نشوفوا نديروها اوباماري، باش نديروا الماء في الكاسرونه. نديروا غير شويه تاع الماء، ما نكثروش، نديروا غير شويه تاع الماء، ها هي الكاسرونه فيها الماء، ونديروا هاد الكاسرونه وسط منها، ما نكثروش بزاف باش ما يفيدش الماء على الزيت، يولي الماء بزاف في الزيت. نديروها دابا، نشعلوا عليها العافيه ونخليوها حتى تنشف ديك المعلقه تاع الماء. ها هي وجدت عندنا الخزامه، نشعلوا عليها البوطه ونخليوها طبخ. ملي كتبدا تغلى
نقصوا عليها العافيه ونخليوها تنشف، على خاطر هذيك المعلقه تنشف. ديك الساعه راه وجات عندنا زيت الخزامه، ونتلاقاو فيما بعد. ها هي دابا كطبخ، نخليوها طبخ، نقصوا عليها ونخليوها طبخ، نقلبوا نشوفوا نديرو يا اما نديرو المعلقه ولا نقلبوا بالكاسرونه. كاسرونه كبيره كنشوف كيبان لينا الخطوطه تاع الماء باقي، باقي ما نحيدش هذاك، باقي ما نشفاش هذاك المعلقه تاع الماء. ملي كتنشف صافي راه وجدات، صافي كنحيدوها، نزيدو واحد شويه عاد نطفيو ديالنا وجدات. دابا ها هو عندنا دابا زيت الخزامه، ها هو دابا عندنا زيت الخزامه. دابا نصفيوها، نمسحوها من التحت باش ما يقطرش علينا هاد الماء، يقطر في الزيت اللي غنصفيو، يكون عندنا غير الزيت صافي. دابا نصفيوها في القريعات اللي عندنا، بحال هاد القريعات هادو ما نلوحوهمش، هما اللي كيخدموا لنا لهاد الزيت. كنصفيوها، ها هي كنهزوها فوق باش ما تدفكش. ها هي اللون ديالها كيتغير، كنعصروها باش يخرج لنا الزيت. وهذا ما نرميوش، هاد الطفل ما نرميوش، نخليوه نديروه مثلا في الحنه ولا نديروه في البخور. فيها الزيت. دابا ها هو الزيت عندنا ديال الخزامه، ها هو ديالو تغير، ونسدوها ونخليوها. هو دابا عندنا هذا زيت الخزامه، زيت الخزامه مزيان للبرد، للصدر، كحبه الوليدات الكبار والصغار، دهني ليهم بها في الليل والصباح يصبحوا بخير وعلى خير. دابا نديرو الا بغينا للشراب نديرو شويه الماء طيب باش نكبو عليها، ما نطبخوهاش، الا طبخناها كتولي سامه. نديرو الماء طيب، طيب عاد نديروه عاد نكبو عليه. دابا ناخذ واحد المعالقه بحال هاد البريري، نديرو ليه غير معالقه، نغسلوها. ملي كنكبو عليها الماء الحجر كيبقى لتحت ويكون مزيانه كتطلع لفوق. هنا حتى يطيب الماء ونخويه عليها. طبخوهاش، الا طبخناها كتولي سامه، نخليوها تطلق عاد نشربوها. هنا ها هو طاب. دابا نخويو على الخزامه، عمرو البريريد بحال تاي بحال بغينا نعمروها تاي. دابا ان شاء الله دابا نديرو ديال لي طورش. دابا ملي طيبنا الخبز، ملي كنطيبو الخبز كيكون الفران باقي سخون، كندخلو ليه هاد الخزامه باش تسخن، باش تقرمل، باش طحن، باش يسهل علينا الطحين ديالها. نديروها في لي طورشون، نديروها في الحنه. دابا غندخلوها للفران، نديرو واحد شويه ونخرجوها. دابا هي خرجناها من الفران ديال الماء، بغينا نطحنوها في مولينات باش نديروها في لي طورشون، نديروها في الصابون ديال الكوماج. نديروها بعدا في لي طورشون ملونين. ها نيلات دابا سخونه، هاهي دابا تنيلات، نديروها هنا. نديروها هنا باش نجيبو لي طورشون نديروها فيه. ها هي بسم الله على بركه الله. دابا الخزامه ديالنا ها هي طحناها. دابا نديروها في لي طورشون. ناخذوا هاد لي طورشون هادو نحلوهم من هنا. ها هما كنجروا الخيط كتسرب، كنجروا الخيط من هنا كتسرب. نحلوها، حليت جوج باش نوريكم كيفاش كنديروها هنايا. كنشدوا المعالقه نعمروها، مثلا هاد الطرشون الصغار نقدروا نديرو فيهم غير 3 صافي كافي. هاي هاكا
معلقه تكون عامره وهي مروطه، ماشي عامره بزاف. 3 كافيه. نديرو الثانيه حتى هي باش نوريكم كيفاش كنعمروه. هاد الثانيه ثاني نديرو ثاني المعلقه الاولى، نديرو الثانيه ان شاء الله، والثالثه بحال هكا مروطه. صافي غنوريكم دابا كيفاش تسدوها. دابا ملي غادي نسدوها طبعا العيالات كلشي كيعرف كيفاش يخيطوا بالبرا. غادي نخيطوها من هنا مزيان باش ما تشتتش لينا، باش ما تعودش من هاد. كنديروا داك الخياطه ونرجعوا فيها باش ما تخرجش. هانتي دابا منيله باش ما تشتتش لينا. كنخيطوا وكنعاودوا نرجعوا في الغرزه. اش كنديروا بحال خيط الماكينه، كنضربوا الغرزه ونعاودوا نرجعوا فيها باش تخيط مزيان، باش تسد مزيان، ما تسربش. الخزامه حنت منيله باش ما تشتتش من داك الجناب ديال داك بين الخياط، بين الغرزه والغرزه، باش ما تخرجش بين الغرزه والغرزه. هاي نعقدو نزيرو مزيان على العقده. نديرو عقده نقتلوها مزيان، نديرو داك العقده اللي ما تحلش، ما تسربش الخيط، ما يتسربش. ساليتها نقطع الخيط الجدر صافي تبقى العقده. ها هي دابا كنديرو ليها هكا، ها سبحان الله بحال الا باركه فوق شي مجمار ولا شي حاجه سخونه كطلع معاك باش تهود داك البرد من الرحم. نخيطوا الاخرى حتى هي. ما درتش لها العقده هذه، غادي نعاود نديرها ونرجع فيها باش تعقد. نكملها ونعقدها. برد الظهر، برد النبوله، برد هذه ملي كديريها سبحان الله هي كتحيد منك داك البرد، لا من النبوله، لا من الرحم، من صارم، يا البرد كيخرج وكتوسخ. راه كتشوفيها راه كتوسخ، هذاك الشيء داك البرد كله كينزل فيها، كتشوفيها تغير اللون ديالها. هي ساليتها الثانيه. كديري لها هكا صافي، ديريها من بعد. هي عندنا حنا بزاف، ولكن حنا وريتكم دابا، انا وريتكم غير جوج عمرتهم. ها هي سبحان الله ملي كديريها بحال الا باركه فوق المجمر تاع العافيه. دابا واخا ديري بحال هكا ما كيتسربش. ثاني كنشدو هاد لي فاموس ملي ما بقيناش كنستعملوهم، كنديرو فيهم الخزامه، نديرو في البلاكار هكا خنيشات بحال هكا، نديرو فيهم مثلا شويه كويشه على حسب. صافي كديريها في البلاكار ديال الصبابط، الجوره ديال الصبابط، كديريها في وسط المنطقه اللي كانوا مصبنين، كديريها في الحوايج، كديريها في المخده ديال الناس، كتعطي واحد الريحه زوينه وكتريح النفس. المهم انا وريتكم دابا لي طورشون من بعد غنوريكم عاوتاني الا كان البرد في الرجلين كتلوحي قد هكا في الصباط، كيسخن لك رجليك، كتسخن الرجلين. الفوائد ديال الخزامه كلهم حنا درناهم. دابا لي طورشون، ها هي لي طورشون حنا عمرناهم. ها يوميا وحده في النهار، ولا كانت بقات عندها نقيه تقدر ديرها حتى اكثر. عندك ها هما لي طورشون، ها هما عمرناهم. هذه ديال البلاكار وديال المانطات وديال الصبابط ديال المخدات. هاد الزيت ديال البرد الظهر، اقسم لكم يمينا الا انا كيضربني الضو في ظهري ودرتها ليه الا بحال الرحمه في الليل حتى بغيت نعس سخنت شويه في معلقه وطليت به كرشي وظهري، والصباح بحال الا كنكذب. الكحبه الوليدات كطلي ليهم راسهم كتصمطيهم في الليل، الصباح بحال كتكذبي كديرها لهم 3 ايام. حتى انت الظهر 3 ايام. معناه بغيتي ديريها للبشره، الوجه،
كتطليها سبحان الله، وعندها واحد الريحه عندها واحد الريحه رائعه. كنطليوها هاك، كتخلي البشره زوينه، كتخلي البشره رطبه، واحد الريحه فيها رائعه. هذه دابا الزيت الخزامه هذه ديال الشريب، ها هي كنكبو قد هاك، كافي باش نشربو. ها هو هذا كافي باش نشربو. ها اللون ديالها كي تتعطي. قل شويه بهاد شويه من اتاي. بسم الله. رائع جدا. ما تشربوش فوق منها الماء. المراه الحامله ما تشربهاش، والمراه اللي كانت ترضع حتى هي ما نضناش تشربها. المراه الحامله بعدا ما تشربهاش. قد هكا الصباح وقد هكا في العشيه، وغادي تشوفي العجب في الذات ديالك. وهذه خلاص راها مطحونه، هذه تخليها عندك، ديرها في شي قرعه وتسدي عليها. ملي تتبغي الصابون البلدي تمشي للحمام كديريها في داك الدرهم ديال الصابون البلدي. وها هو الصابون البلدي اللي فيه دابا الخزامه. ها هو كتديه للحمام وكتطليه كتطليه كيولي الصابون البلدي شويه جاري، ولكن معليش ها هي كتجري حيت سخونه. كتطليه وملي كتبداي تحكي سبحان الله كتشوفي لك الوسخ اللي كيخرج منك، ما عمره خرج منك قبل ما ديري فيه الخزامه. وهذا ديال اللوضو ديال البواسير ديال الرحم. بغيتي تبركي فيه على قبل الرحم، بغيتي تبركي ديري فيه رجليك على قبل العروق، بغيتي ديري البخار ديال السينيزيت، بغيتي ديري البخار ديال البشره. بتسدي المسام، كيتحلوا المسام ملي كديري زيت العود سبحان الله كيتسدوا المسام. ملي كتديها للحمام هي ملي كديري فيها الصابون البلدي وكتطليها لحمك، ملي كتخرجي سبحان الله بحال الا درتي شي برودوي لذاتك، كتولي داك الذات كتضوي، المسام كيتسدوا. وكتديريها للعروق، رجلين، واللوضو. هذه كتغنيك على داك الغسول ديال الفارماسي. كنتمنى نكون فدتكم في هذه الحلقه، والسلام عليكم ورحمه الله.